السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الجديد من الدورة ديالنا اللي هي دورة جافا سكريبت. في الجزء السابق كنا سيدي شفنا واحد المقدمة على لي كلاس في الجافا سكريبت. في الجزء هذا من بعد ما شفنا الكونستركتور اللي هو قلنا ميثود بار ديفو، فدابا غادي نشوفو كيفاش نزيدو لي ميثود ديالنا. فكيفاش كنزيدو لي ميثود في الجافا سكريبت؟ فإلا سبق لك خدمتي في بي اش بي ولا في شي لونغاج اخر، في بي اش بي كنقولو بابليك فانكشن ولا بحال هكدا، وكاين اللي كتقول غير فانكشن وكتكمل بحال في الرياكت وهادي. انما هنا في البيور جافا سكريبت فالفونكسيون فقط كتعطي السميه ديالها، مثلا نسميوها get name، كنديرها هكدا الاقواس وكنفتح لي زاكولات ديالي. فإلا بغينا مثلا نريكوبيريو السميه نافيشيو السميه، فغنقولو ريتيرن وغادي نعطيو مثلا جو سوي، وغنكونكاتينيوها مع this و name. فدابا كنريكوبيريو السميه اللي هي هادي. فإلا بغينا نيكزيكوتيو هاد الفونكسيون فنفس الطريقة باش خدمنا في student1 get name وكنريكوبيري السمية. فإلا جيت لهنا غادي نلقى جو سوي صمدي. فممكن أيضا يعني هذا هو يعني إلا جات لوريونتي أوبجي ممكن تكريي أكثر من أوبجي من لا كلاس ديالك. فنبقى مثلا student2 ونكرييو عاوتاني أوبجي خور ونسميوه مثلا أحمد، هنايا نعطيوه مثلا اج اللي هي 20. فبنفس الطريقة ممكن نجيو عاوتاني نإكزيكوتيو هنايا، وبلاصة ما نديرو student1 نديرو student2. فإلا جينا شفنا غادي نلقاو جو سوي الصمدي جو سوي أحمد. أيضا ممكن نريكوبيريو ماشي غير السمية، ممكن نريكوبيريو حتى الايدج ونقول مثلا جي نزيدو حداها 10.h. فإلا جينا لهنايا فغنلقاو جو سوي الصمدي جي 30 ans جي 20 ans. هنايا ممكن فقط نزيدو واحد لسباس باش ميبقاش عندنا داك انهم متلاصقين. فهادي فيما يخص الفونكسيون. ايضا الفونكسيون ممكن اولا الميثود ممكن انها تاخد واحد البارامتر. مثلا حنا هنايا نقدرو هنا مثلا النيم و ايدج، بغينا نزيدو مثلا فيل مثلا نسميوها سيتي، وهنايا نديرو هنايا مثلا جو سوي ولا ما فيل ناطال وفين ناطال. غادي نجي نحيد هاد اللعيبات هادي من هنا ندير بلاص سيتي، وهنايا في get name غادي نعطيو السيتي مثلا نتازا، وهذا مثلا من فاس. فإلا جينا وشفنا فين هي هاديك، فهنايا جي 30 ans ما فيل ناطال اي تازا. هذا بالنسبة للفونكسيون ولا الميثود اللي هي كما قلنا يعني كتاخد دي بارامتر. ايضا كاين واحد الحاجة اخرى اللي سميتها ستاتيك ميثود. فشنو هي ستاتيك ميثود؟ ستاتيك ميثود هو انها كتيكزيكوتا يعني ولا الميثود كنيكزيكوتيها بلا ما نكريي لوبجي من لا كلاس، يعني بلا ما ندير هاد ستودنت ايكالا نيو ستودنت ولا هاد student2 ايكالا نيو ستودنت. فممكن انني نخدم بستاتيك ميثود، فهو فقط كتسبقها بالموكلي اللي هو ستاتيك باش لا كلاس ديالك كتعرف بان هاد الميثود هادي راها ستاتيك. كنقول ستاتيك مثلا غنقولو get full name get full name، ولكن هنايا حيت خصني نكري لوبجي من لا كلاس فضروري ما خصني ولا حنا راه ديجا يعني كريينا لوبجي من لا كلاس هنايا.
anyway نقدرو نديرو شي حاجة أخرى مثلا return I am حنا باش نعرفو صافي I am static method كنخلطو فرونسي مع لونجلي مع كلشي. فدابا إلا بغينا نإكزيكوتيو هاد الميثود هادي فبلا ما نحتاج أنني نكريي لوبجي كما قلنا ولا نانستونسي لوبجي من لا كلاس غنقول student بوان get خما هي ماشي فول نيم وإنما المهم نإكزيكوتيو الميثود اللي سميناها get full name وغادي تريتورني لنا هاد I am static method. فإلا جينا I am static method فكيف لاحظتي دابا فبلا ما نحتاج أنني نكريي لوبجي من لا كلاس ونقول new student ففقط كندير student.get full name. فهاد static method كنخدمو بهم في الحالة اللي ما كيكونش يعني كتكون عندنا شي اوبجي ولا شي بروبرتي ماشي اوبجي شي بروبرتي اللي غادي نحتاجوها بلا ما نحتاجو اننا يعني نكريو لوبجي من لا كلاس اللي هي كتكون يعني بحال دابا خاصه بهذيك لا كلاس. يعني ماشي يعني كاع لي زوبجي اللي غادي يكونوا غيخدموا بها. مثلا عندنا واحد كمثال فاريابل اللي غادي دير لا كونيكسيون مع لا باز دو دوني فانا ما نحتاجش نكريي لوبجي من هنا مثلا من لا كلاس وكل مثلا كل ستودنت غادي تكون عنده فاريابل اللي كتدير له لا كونيكسيون مع لا باز دو دوني. فهي تكون فاريابل وحده اللي ممكن انني نديرها ستاتيك ونخدم بها ولا ميثود وحده. مثلا الميثود اللي كدير لا كونيكسيون مع لا باز دو دوني فغتكون عندي ميثود وحده ديال لا كونيكسيون اللي غادي نخدم بها يعني سواء كرييت لوبجي من لا كلاس او لا ما كرييتوش فغادي نخدم بها. كاين واحد الحاجه اخرى اللي نسيت ما قلتهاش في الجزء السابق اللي هي الكونستراكتور ولا الكونستركتور. فدائما هاد الميثود هادي فسميتها الكونستراكتور ولا بحال هكذا يعني بالفرنسي الكونستركتور كونستراكتور بحال هكذا. فما يمكنش تجي لنا وتبدلها ولا دير شي حاجه اخرى فاذا بدلتيها غادي تعطيك ايرور فهمتي. فانا جو سوي undefined حيت هنا واخا حنا الا ما كرييناش الكونستركتور ديالنا فالجافا سكريبت كتكري لنا واحد اوتوماتيكيا غير هو كيكون فيد خاوي. فداك الشيء علاش عطاني هنا undefined وهنايا undefined من غير لافيل اللي عطانا حيت لافيل كندخلوها حنايا هنايا مانيوال. فهما الجافا سكريبت اوتوماتيكيا كتكري لنا الكونستركتور وما كتعطيه لي بارامتر فيد البارامتر ديالو كيكونوا خاويين. فهنا في هاد الحالة هادي دائما الكونستركتور خص تكون بهاد السمية هادي فإلا بدلتي السمية ما غادي تعطيك ايرور. فهادي فقط واحد الملاحظة اللي نسيت ما قلتهاش في الجزء السابق. فغادي نوقف هنا وغادي نشوفو في الجزء القادم فين غنشوفو واحد البرانسيب اخر اللي هو شوية افونسي اللي هو ليريتاج. فغادي نشوفوه في الجزء القادم.